مرحباً بجميع عشاق العناية بالشعر في هذا الشرح. كثيراً ما نسمع عن قصص مرعبة متعلقة بالشعر، مثل حدوث تكسر شديد بسبب تسريحة الكعكة المشدودة لأيام متتالية، أو الأسوأ التعرض لاحتراق كيميائي مروع بسبب علاجات خاطئة. للأسف هذه الكوارث حقيقية جداً وتحدث بشكل متكرر، لكن لا داعي للقلق، لأننا اليوم سنغوص في الحل الأمثل. سنستعرض معاً روتيناً منزلياً متكاملاً للعناية بالشعر بخطوات متسلسلة تضاهي تماماً العناية الاحترافية في الصالونات. حسناً، دعونا ننطلق فوراً. رحلتنا اليوم ستأخذنا في مسار زمني متسلسل لفك شفرة العناية بالشعر. سنبدأ أولاً بتخصيص الروتين، ثم ننتقل إلى التحضيرات السحرية قبل الشامبو. بعد ذلك سنكشف أسرار الغسل المثالي وخطوات التجفيف والحماية الحرارية، لنختتم أخيراً بالروتين الليلي للحفاظ على كل هذا الجهد. المحطة الأولى، وهي في الحقيقة حجر الأساس، تخصيص روتين الشعر. الخطوة الجوهرية هنا هي إدراك حقيقة بسيطة جداً، وهي أنه لا يوجد روتين واحد يناسب الجميع. الأمر أشبه ببصمة الأصبع. يجب تخصيص المنتجات والخطوات بدقة متناهية بناء على طبيعة الشعر. هل هو خفيف، مجعد أم كثيف؟ والفوائد مذهلة بكل معنى الكلمة. استناداً إلى آراء الخبراء، الروتين المصمم خصيصاً يقلل من التكسر والتطاير بشكل ملحوظ، يحفز النمو ويعيد التوازن المفقود لفروة الرأس، وهذا يعني المباعدة المريحة بين غسلات الشعر. من الأخطاء الكلاسيكية والشائعة جداً استخدام منتجات ثقيلة جداً مخصصة للشعر الكثيف وتطبيقها على شعر خفيف. النتيجة شعر باهت ومثقل بلا أي حيوية. لذلك فهم طبيعة الشعر هو نقطة الانطلاق دائماً. وهنا نصل إلى نقطة مثيرة جداً للاهتمام: الأرقام. نحن نتحدث عن مدخرات مالية هائلة قد تتجاوز 1000 يورو سنوياً. نعم، 1000 يورو، بالابتعاد عن العلاجات المكلفة والمتكررة في الصالونات مثل وصلة الرموش أو جلسات الكيراتين التي قد تكلف وحدها 200 يورو للجلسة، واستبدال ذلك بروتين منزلي مدروس يمكن توفير مبالغ طائلة، مبالغ تكفي ربما لتمويل عطلة صيفية رائعة، أليس كذلك؟ باختصار، هو استثمار ذكي في صحة الشعر وفي المحفظة أيضاً. ننتقل الآن إلى المرحلة التي تسبق الاستحمام، وهي العناية قبل الشامبو. التحضير هنا هو كل شيء. قبل حتى فتح صنبور المياه هناك علاجات تحضيرية تصنع فارقاً جذرياً. على سبيل المثال، تطبيق زيوت محفزة كزيت إكليل الجبل أو الروزماري، وتركها طوال الليل لتنشيط الدورة الدموية في فروة الرأس بعمق. ولسهم ما يحتاجه الشعر فعلياً في هذه المرحلة، يجب التمييز بين نوعين من العناية. من جهة لدينا حمامات الزيت الطبيعية، وهي الخيار الأمثل للترطيب والتغذية العميقة للشعر الجاف. ومن جهة أخرى لدينا العلاجات الكيميائية المتخصصة. هذه العلاجات لا تهدف للترطيب في المقام الأول، بل تعمل كمهندس ترميم، تدخل إلى عمق الشعرة لإصلاح الروابط الجزيئية المكسورة، وتحديداً روابط ثاني الكبريتيد التي تتدمر بسبب الحرارة أو عمليات سحب اللون. التناوب الذكي بين الترطيب والترميم هو سر الشعر القوي. وقبل أن ننسى، هناك خيار تحضيري ممتاز ومهم جداً: تقشير فروة الرأس. الفكرة هنا ليست الحك العنيف الذي يؤذي ويخدش الفروة، بل استخدام سيروم مقشر لطيف قبل الغسيل. هذا الإجراء يساعد على إزالة القشرة وتراكمات المنتجات بكل نعومة، لتتنفس فروة الرأس وتصبح جاهزة لامتصاص أي علاج لاحق بكفاءة مضاعفة. حسناً، وصلنا إلى المرحلة الثالثة، فن الغسل المثالي. حان الوقت لإعادة التفكير تماماً في روتين الاستحمام وكسر العادات التقليدية القديمة التي اعتدنا عليها في غسل الشعر جذرياً. السر هنا يكمن فيما يعرف بالغسل المزدوج. الفكرة بسيطة لكنها فعالة جداً. الغسلة الأولى تعمل بمثابة منظف سطحي لإزالة تراكمات الزيوت والتلوث وبقايا منتجات التصفيف. أما الغسلة الثانية فهي التي تسمح حقاً لمكونات الشامبو العلاجية بالتغلغل والعمل.
التركيز يجب أن ينصب بالكامل على تدليك فروة الرأس بأطراف الأصابع لتعزيز تدفق الدم، مع تجنب فرك الأطراف تماماً لحمايتها من التكسر. وللحصول على نظافة استثنائية يفضل استخدام شامبو مقشر بأملاح البحر في الغسلة الأولى. والآن المثير للاهتمام حقاً في هذا التسلسل هو أنه قد يبدو غير مألوف للبعض. الترتيب الكلاسيكي هو الشامبو ثم البلسم ثم الماسك، صحيح؟ لكن التسلسل الأمثل يبدأ بالغسل المزدوج أولاً، يليه مباشرة الماسك. نعم، الماسك ليتغلغل بعمق داخل الشعرة المفتوحة. وأخيراً يأتي دور البلسم. لماذا البلسم في النهاية؟ لأنه يعمل كحاجز أو غلاف، يحبس كل هذا الترطيب داخل الشعرة ويمنحها حجماً وكثافة مثالية. لحظة واحدة، هناك تفصيل صغير لكنه حاسم جداً بين خطوتي الشامبو والماسك، وغالباً ما يتم تجاهله. يجب عصر الشعر للتخلص من الماء الزائد، سواء باليدين بلطف أو بالتجفيفه بخفة باستخدام منشفة. إذا كان الشعر مشبعاً وتقطر منه المياه، فإن المكونات النشطة في الماسك ببساطة لن تجد مساحة لاختراق جذع الشعرة، وسينزلق هذا المنتج الثمين مع الماء نحو المصرف. يا لها من خسارة! وقبل الخروج من الحمام تماماً تأتي هذه اللمسة السحرية، الختام بالماء البارد. شطف الشعر بماء بارد لثوان معدودة يعمل على إغلاق مسام فروة الرأس وتنعيم طبقة الكيوتيكل الخارجية بإحكام. النتيجة شعر يعكس الضوء بشكل أفضل ويتمتع بلمعان مبهر وخاطف للأنظار. دعونا ننتقل ونرى كيف نبني على هذه الخطوات. مع المرحلة الرابعة، التجفيف والحماية الحرارية. يجب أن نتذكر دائماً أن الشعر المبلل يكون في أضعف حالاته الجسدية وأكثرها عرضة للتكسر والتلف، لذا التعامل برفق هنا ليس مجرد نصيحة، بل هو أمر غير قابل للمساومة. بروتوكول ما بعد الغسيل صارم ومحدد في هذه النقطة لمنع التلف. أولاً، الاحتكاك القاسي بمنشفة قطنية تقليدية هو العدو الأول للشعر، فهو السبب الرئيسي لظهور النفشة وتكسر الأطراف. التصرف الصحيح هو الضغط بلطف بمنشفة من المايكروفايبر لامتصاص الرطوبة الزائدة، وعند التمشيط يجب أن يتم ببطء من الأطراف صعوداً نحو الجذور، ولا ننسى أبداً التطبيق الإلزامي للواقي الحراري قبل أي أداة تصفيف. وبما أننا نتحدث عن التمشيط، فالأداة تصنع فارقاً كبيراً، لكن المدهش حقاً أن العناية الفائقة لا تشترط بالضرورة موازنة ضخمة. فبينما قد تكلف فرشاة فاخرة بشعيرات الخنزير البري حوالي 90 يورو، هناك بدائل اقتصادية ممتازة بأقل من 10 يورو تؤدي نفس الغرض. هذه الفراشي تفك التشابك بدون أي ألم وتساعد على توزيع الزيوت الطبيعية من الفروة إلى الأطراف. شريطة الالتزام دائماً بالتمشيط من الأسفل إلى الأعلى لتجنب تمزيق الشعر. وأخيراً نصل إلى المرحلة الخامسة والأخيرة، الروتين الليلي للشعر. هذه هي المرحلة التي تحمي كل هذا الجهد المبذول وتضمن عدم الضياع هباءً بمجرد الاستسلام للنوم. إذن السؤال الذهبي الذي يطرح نفسه هنا هو: كيف يمكن الحفاظ على تسريحة الشعر ممتلئة وحيوية لأيام متتالية دون الحاجة لإعادة استخدام أدوات الحرارة المدمرة كل صباح لترتيبها؟ السر كله يكمن في خطوات الحماية الليلية. يمكن البدء بتطبيق مصل ليلي سحري يعمل خلال ساعات النوم الثمان لإصلاح الأطراف. ولحفظ شكل التسريحة وحجمها يلف الشعر باستخدام لفافات أو بيجودي مصنوعة من الساتان أو الحرير، ثم تستخدم قبعة حريرية لتثبيت كل شيء وتقليل الاحتكاك بالوسادة. وكإضافة أخيرة فاخرة، تدلك فروة الرأس بقطرات من سيروم مخصص غير دهني. هذا المزيج المتكامل يضمن الاستيقاظ بشعر مثالي تماماً كما ترك في الليلة السابقة. في ختام هذا الشرح يبرز هذا التساؤل المثير للاهتمام: هل تكريس الوقت والاهتمام لتبني هذا الروتين المتقدم والمخصص هو فعلاً المفتاح السحري والسر الحقيقي للتمتع بشعر صحي مدى الحياة؟ حسناً، من خلال المعطيات والتجارب الموثقة يبدو واضحاً أن الاستثمار في هذه الخطوات المدروسة يحمل الإجابة الشافية لإنهاء كوارث العناية بالشعر. نتمنى أن تكون هذه التفاصيل مصدر إلهام للجميع لإعادة تقييم وتطوير العادات اليومية. شكراً للمتابعة.